السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات donc contrôle de gestion et la comptabilité analytique. Donc tout d'abord dans cette vidéo, on commence par un exercice sur donc des écarts sur les charges directes. Alors donc déjà dans les vidéos précédentes, nous avons vu bien sûr donc les différents types des écarts. Donc nous avons dit que bien sûr maintenant on a les écarts sur charges directes et les écarts sur charges indirectes. Et en plus, donc, nous avons vu les différents écarts des charges directes et les charges indirectes. Tout d'abord, dans cette vidéo, on commence par un exercice global sur les écarts sur charges directes. Donc, on commence. Donc, maintenant, l'exercice d'Iana. Donc, pour la fabrication d'un matériel, il a été prévu d'utiliser 60 kg de matière à 16 dirhams le kilogramme. À la fin de la période, on constate que la fabrication nécessite 100 kg de matière à 12 dirhams. Donc le kilogramme, donc 12 dirhams le kilogramme. Donc شنو كنديروا؟ أول حاجة خصنا نفهموا يعني بالنسبة للإكزارسيس ديالنا. أشنو قال لك؟ قال لك إلا باغي نصايبوا واحد الماتيريال يعني كنتوقعوا إلا إيتي بريفو كنتوقعوا أننا غادي نستهلكوا شحال؟ دونك 60 كيلوغرام. يعني ملي كنقولوا كنتوقعوا اننا غادي نستهلكوا 60 كيلوغرام دونك هذا تو سامبلومون سي لا كونتيتي بريتابلي. دونك هذه كتسمى عندنا لا كونتيتي بريتابلي. دونك لا كونتيتي بريتابلي شحال كتساوي؟ هي 60 كيلوغرام. دونك بالنسبه دو ماتيير ا 16 درهم دونك لو بري دونك هذا لو بري بريتابلي ايغال 16 درهم. دونك هذا بالنسبه للتوقعات ديالنا ولا الاحتمالات ديالنا اللي غتكون عندنا مستقبلا. دونك هذاك راه كيتسمى عندنا يعني لا كونتيتي بريتابلي و لو بري بريتابلي. الوغ دونك قال لنا à la fin de la période on constate que la fabrication nécessite 100 dirhams. دونك هنا كاين عندنا كونستات. دونك كونستات شنو هو؟ اننا في الاخر ديال لا بيريود دونك كنلقاو اننا استهلكنا 100 كيلوغرام بالثمن ديالها ب 12 درهم. الوغ دونك هنا ملي كنقولوا يعني في لا فان دو بيريود قلنا في يعني التوقعات يعني المستقبليه كيكون عندنا كيتسمى لو كو بريتابلي. في حاله الا باغي نديروا يعني الحساب الاني كيتسمى عندنا لو كو دونك بالنسبه لو كو ستاندار. بالنسبه يعني في لا فان دو بيريود في الاخر ديال لا بيريود عاد كنحسبوا داكشي اللي كاين عندنا كيتسمى عندنا سي لو كو ريال. الوغ دونك هنا قال لك يعني في الاخر ديال لا بيريود قلنا اننا غادي نستهلكوا استهلكنا 100 كيلوغرام. دونك هذه بالنسبه لا كونتيتي ريال كتساوي 100 كيلوغرام. وبالنسبه قال لك دو ماتيير ا 12 درهم دونك لو بري ريال ايغال 12 درهم. دونك هادو هما لي بروميير انفورماسيون او بيان لي دوني نيسيسير او سان ديال دونك ليكزارسيس. دونك اول حاجه خصنا ضروري نحددوا لا كونتيتي بريتابلي و لو بري بريتابلي وغنشوفوا لا كونتيتي ريال و لو بري ريال. دونك هنا الا لقينا بريفو و كونستاتي دونك لا بريفو تو سامبلومون سي لو كو بريتابلي. وبالنسبه لا كونستاتي الا لقينا كونستاتي دونك تو سامبلومون راه لو بري ريال. دونك رجعوا بالنسبه للفيديو لي بريسيدونت دونك راه ديجا عطينا فيها يعني لا ديفينيسيون ديال لو كو بريتابلي و لو كو ريال و لو كو هذاك ستاندار. دونك تو سامبلومون قلنا بالنسبه لو بري بريتابلي هو اننا كنديروا التوقعات ديالنا يعني لي بريفيزيون ديالنا. بالنسبه لو كو ستاندار هو انه كيكون عندنا يعني لاناليز ديال ايكونوميك وبيان لاناليز يعني تكنيك ديال هذاك الماتيريال. وبالنسبه يعني هنا كيكون عندنا اونكور دو رياليزاسيون. بالنسبه يعني لو كو ريال هو اننا كنديروا في لا فان دو بيريود يعني حتى كنساليو كلشي عاد كنحسبوا شحال طلع علينا هذاك لو كو ريال يعني شحال استهلكنا فيه اكسيتيرا. Alors, donc, هنا ملي كنلقاو هذاك prévu ou bien constaté donc هنا tout simplement prévu c'est-à-dire la prix établi وبالنسبه constaté c'est-à-dire la quantité réelle. Alors, donc هذا بالنسبه يعني لي زانفورماسيون اللي كاين عندنا. حاولوا انكم ديروا بوز الفيديو وخذوا معايا هذا ليكزارسيس. دونك دابا راه غادي نمسحوه باش ندوزو يعني لي كالكول ديال البروميير كيستيون و دوزيام كيستيون. Alors donc, بالنسبة للبروميير كيستيون قال لنا calculer le coût ou bien l'écart global. Calculer l'écart global. اشنو كاين عندنا بالنسبة l'écart global؟ donc il est symbolisé par EG l'écart global. donc بالنسبة l'écart global EG اشنو كيساوي لينا؟ donc égal tout simplement c'est l'écart réel moins l'écart préétabli. donc l'écart réel moins l'écart
préétabli. Donc هذا بالنسبه يعني ou bien c'est ce qu'on appelle donc l'écart réel ou l'écart préétabli. donc نساويو. alors donc اول حاجه خصنا نحسبوا l'écart réel. donc بالنسبه l'écart réel اش كيساوي لينا هو la quantité réelle fois le prix réel. يعني la quantité réelle fois le prix réel. ها هو كناخذوا la quantité réelle fois le prix réel. يعني هي كتساوي 100 كيلوغرام كنضربوها في 12 درهم ديال كيلوغرام. يعني 12 درهم pour chaque كيلوغرام. دونك شحال غتعطينا هي 1200 درهم. دونك هذا بالنسبه ليكار هذاك ريال. بالنسبه ليكار بريتابلي دونك ليكار بريتابلي اش كيساوي لينا هو لا كونتيتي بريتابلي فوا لو بري بريتابلي. يعني كتساوي لينا بالنسبه لا كونتيتي بريتابلي ها هي لا كونتيتي بريتابلي هي 60 غنضربوها في 16. دونك 60 بالنسبه الى ضربناها في 16 شحال غادي تعطينا دونك غادي نجيو ديريكتومون دونك 60 في 16 هي تعطينا 960 درهم. سي بون دونك هذا هو بالنسبه ليكار جلوبال وليكار ريال وليكار بريتابلي. الوغ بالنسبه ليكار جلوبال دونك ليكار جلوبال شنو قلنا هو ليكار ريال هو ليكار بريتابلي. دونك شحال كاين عندنا ليكار ريال هو 1200 moins l'écart préétabli هو 960. alors donc il a donné 1200 moins 960 donc غتعطينا directement donc 1200 moins 960 donc غتعطينا 240 درهم. c'est bon donc هذا بالنسبه لو كو ou bien l'écart global. donc l'écart global راه بالنسبه لينا حنا الا باغي نحسبوه شنو كنديروا كنستعملوا هاد لا ميثود. بالنسبه لي شارج ديريكت يعني لي شارج ديريكت راه ليكار جلوبال كيساوي ليكار ريال موان ليكار بريتابلي. ساشون كو بالنسبه ليكار ريال هو لا كونتيتي ريال فوا لو بري ريال وبالنسبه ليكار بريتابلي هو لا كونتيتي بريتابلي فوا لو بري بريتابلي. وكناخذوا لي زانفورماسيون ديالنا هما هادو. دونك هادو هما المعلومات اللي كاينين عندنا. دونك كناخذوا ديريكتومون دونك هي 60 فنضربها في 16 بالنسبه ليكار بريتابلي وبالنسبه ليكار ريال كناخذوا 100 fois 12 دونك غتعطينا 1200. alors la différence entre eux entre des écarts donc كيتسمى عندنا l'écart global. alors l'écart global égale l'écart réel moins le préétabli. donc كناخذوا 1200 moins 960 غتعطينا 240. c'est bon. donc هذا بالنسبه للبروميير كيسيون. بالنسبه للدوزيام كيسيون قال لنا calculer l'écart global ou bien analyser cet écart en deux sous-écarts ou bien trois sous-écarts. دونك هنا باغي نشوفوا هاد لا رياليتي واش هذا يعني هاد اللي خرج لينا هاد الشيء اللي خرج لينا واش يعني كوريكت نو. يعني اول حاجه كنستعملوا كاين عندنا قلنا يعني هاد يا اما غنستعملوا دو زيكار سو دو زيكار اولا نستعملوا 3 سو زيكار. دونك غنبداو في البروميير ايتاب ديال دو سو زيكار. دونك دو بالنسبه لكيسيون دو غندوزو دو سو زيكار. اشنو هما لي دو سو écarts. donc les deux sous écarts هو l'écart sur quantité ou l'écart sur prix. يعني كنبداو اول حاجه بليكار sur quantité هي اللي غنحسبوا عاوتاني l'écart sur prix. يعني هادو كيتسمى عندنا لي دو sous écarts. يعني كاين عندنا جوج ديال لي sous écarts. donc l'écart sur quantité ou l'écart sur prix. sachant que بالنسبه l'écart sur quantité اشنو قلنا كيساوي الا رجعتوا للفيديو اللي قبل اشنو قلنا هو la quantité réelle moins la quantité préétablie fois le prix préétabli. باش تجيكم سهله شوف بالنسبه هنا الا كانت عندنا لا كونتيتي بريتابلي راه كيتبع البري بريتابلي. يعني باش تكون عندنا توجور كنبداو لا كونتيتي ريال وكنديروا موان لا كونتيتي بريتابلي فوا لو بري بريتابلي. سي بون. دونك شحال غيساوي لينا قلنا لا كونتيتي ريال ها هي لا كونتيتي ريال هي 100 ناقص لا كونتيتي بريتابلي هي 60 غنضربوها في لو بري بريتابلي هو 16. دونك 100 ناقص 60 دونك كتعطينا 40 فوا 16. دونك شحال غتعطينا 640. دونك غتعطينا 640 ديال الدرهم. هذا بالنسبه ليكار سور كونتيتي. بالنسبه ليكار سور بري اش كيساوي لينا دونك بالنسبه ليكار سور بري كنبداو توجور بلو بري ريال. دونك هو لو بري
donc égal le prêt réel moins le prêt préétabli. Donc le prêt réel moins le prêt préétabli, ou là c'est mieux, يعني باش نوريكم واحد لا ميثود، يعني غنبداو بلا كونتيتي réel fois le prêt réel moins le prêt préétabli. Donc le prêt réel moins le prêt préétabli. Donc هنا قلنا la quantité réelle مع le prêt réel. هنا كاين عندنا la quantité préétabli مع le prêt préétabli. C'est bon. Donc باش تجيكم سهله في الحفاظه حاولوا انه la quantité réelle moins la quantité préétabli fois le prêt préétabli. يعني préétabli هنا عندنا réel يعني la quantité réelle fois le prêt réel moins le prêt préétabli. Alors donc بالنسبه la quantité réelle قلنا هي 100 fois donc le prêt réel هو 12. donc هنا le prêt réel هو 12 وبالنسبه لو prêt préétabli هو 16 يعني ناقص 16. دونك شحال غتعطينا 12 ناقص 16 هي ناقص 4 غنضربوها في 100 هي شحال غتعطينا ناقص 400. سي بون ناقص 400. الوغ دونك بالنسبه يعني ليكار جلوبال. دونك ليكار جلوبال اش كيساوي لينا هو ليكار سور كونتيتي زائد ليكار سور بري كنجمعوهم يعني ايغال شحال ليكار سور كونتيتي ها هو 640 وبالنسبه ليكار سور بري خرجت لينا ناقص 400 يعني شحال غيخرج لينا 640 ناقص 400 هي 240 درهم وبالتالي نكونوا اننا خرجنا يعني بالنسبه لو بري ديالنا. دونك هذا بالنسبه يعني ليكار جلوبال هو ليكار سور كونتيتي بلس ليكار سور بري دونك يعطينا ديريكتومون دونك بالنسبه ليكار جلوبال. سي بون دونك ناخذ 640 اللي حسبنا في ليكار سور كونتيتي وكنزيدوا عليها يعني ليكار سور بري اللي خرجت لنا ناقص 400 يعني زائد ناقص 400 يعني 640 ناقص 400 غتعطينا 240 بالنسبه لا كونتيتي سور بري. سي بون دونك هذا بالنسبه يعني ليكار سور كونتيتي اي ليكار سور بري. دونك اون باس بالنسبه ل 3 دونك كاين عندنا ce qu'on appelle l'écart sur prix ou l'écart sur quantité donc selon les trois sous-écarts. donc بالنسبه les trois sous-écarts donc راه هنا غيكون عندنا directement c'est le même que بالنسبه يعني la méthode. c'est bon donc هنا كنباس on passe les deux sous-écarts les trois sous-écarts ou bien sous-écarts يعني درنا deux sous-écarts ici donc on passe trois sous-écarts. donc بالنسبه les trois sous-écarts شنو قلنا كاين عندنا l'écart sur prix ou l'écart sur quantité ou l'écart sur écart. donc écart sur quantité وعندنا l'écart sur prix وكاين عندنا l'écart sur écart. donc هادو هما les trois sous-écarts يعني كنتسموا عندنا les trois sous-écarts. alors بالنسبه يعني الا باغي نستعملوا les trois sous-écarts donc هنا كنستعملوا واحد لا ميثود donc يعني بريسك بالنسبه l'écart sur quantité بحال هاد l'écart sur quantité بحال هي كتسمى عندنا la quantité réelle moins la quantité préétablie fois le prêt préétabli. شحال غتعطينا قلنا la quantité réelle هي 100 ناقص la quantité préétablie قلنا هي 60 دونك غادي نضربوها في 16 ديال لو بري بريتابلي غتعطينا 640. دونك هادي بالنسبه لا كونتيتي دونك ليكار سور كونتيتي دونك توجور كيكون عندنا لو بري بريتابلي فوا لا كونتيتي ريال موا لا كونتيتي بريتابلي. بالنسبه ليكار سور بري دونك كيكون عندنا يعني لا كونتيتي بريتابلي فوا لو كو ريال موا لو بري او بيان لو بري بريتابلي. دونك شنو كيديروا هنايا لو بري ريال موا لو بري بريتابلي فوا لا كونتيتي بريتابلي. سي بون دونك هادي العكس في حالة إلا كان عندنا دو سوزيكار كنبداو بلا كونتيتي ريال فوا لو بري ريال موا لو بري بريتابلي. إلا كانوا عندنا 3 سوزيكار دونك كنبداو بلا كونتيتي بريتابلي فوا لو بري ريال موا لو بري بريتابلي أولا لو بري ريال موا لو بري بريتابلي فوا لا كونتيتي بريتابلي بحال هذا. يعني إلا كانوا عندنا 3 سوزيكار هنا كنبدينا بلا كونتيتي ريال موا لو كو ريال لا كونتيتي بريتابلي. هنا كنبداو لو بري ريال موا لو بري préétabli fois la quantité préétablie. ok بالنسبه لو بري ريال شحال قلنا هو 12 ناقص لو بري بريتابلي هو 16 فوا لا كونتيتي بريتابلي قلنا لا كونتيتي بريتابلي هي 60 دونك شحال غتعطينا يعني ناقص 4 في 60 دونك غتعطينا ناقص 240.
دونك هذه بالنسبه في حاله الا كانوا عندنا 3 سوزيكار، يعني كنستعملوا هاد لا ميثود. بالنسبه ليكار سور يعني ليكار سور ايكار، دونك هنا كتسمع عندنا قلنا تو سامبلومون ليكار سور ايكار هو لا فارياسيون ديال يعني لا فارياسيون دو بري فوا لا فارياسيون دو كونتيتي، يعني ملي كنقولوا لي زيكار هو اننا كنديروا لا ديفيرونس اونتر لي يعني لي بري اي لي كونتيتي. الوغ دونك بالنسبه يعني لا ديفيرونس اونتر لي بري اي لا كونتيتي، دونك اشنو غنديروا بالنسبه لي بري؟ راه كاين عندنا لو بري ريال، دونك هنا راه كنمشيو توجور لو بري ريال موان لو بري بريتابلي كنضربوها في لا كونتيتي ريال موان لا كونتيتي بريتابلي. سي بون، دونك هذا هو الفرق بيناتهم، يعني كنديرو يعني الثمن الحقيقي ناقص الثمن يعني التوقعات، كنضربوه في يعني الكميه الحقيقيه ناقص الكميه التوقعات. الوغ بالنسبه لو بري ريال اشنو قلنا بالنسبه لو بري ريال؟ هو 12 ناقص لو بري يعني بريتابلي قلنا هو 16. سي بون، 12 ناقص 16. وبالنسبه لا كونتيتي ريال قلنا هي 100، وبالنسبه لا كونتيتي بريتابلي هي 60 وكنحسبوهم. دونك بالنسبه يعني 12 ناقص 4 12 ناقص 16 هي ناقص 4 و100 ناقص 60 هي 40، دونك هي 4 في 40 دونك غتعطينا ناقص 160 درهم. اي اون بليس دونك بالنسبه للاخر كنشوفوا يعني بالنسبه ليكار جلوبال، دونك ليكار جلوبال ايغال هو ليكار سور كونتيتي بلس ليكار سور بري plus l'écart sur donc écart. Donc بالنسبة l'écart sur quantité شحال لقينا فيها 640 زائد l'écart sur prix هي شحال؟ ناقص 240 زائد l'écart ديال sur écart هي ناقص 160. دونك ناقص 240 ناقص 160 هي ناقص 400، دونك كتساوي لنا 640 ناقص 400 دونك كتعطينا هي 240 درهم. الوغ دونك هنا بالنسبه ليكار جلوبال راه بالنسبه لي دو سوزيكار او بيان لي 3 سوزيكار راه خرج لينا نفس الثمن هو 240، يعني يا اما كنستعملوا يعني ليكار جلوبال ايكال دونك هنا يا اما كنستعملوا ليكار جلوبال ايكالا ليكار ريال موان ليكار بريتابلي، او بيان كنديروا على حساب لي سوزيكار يعني ليكار جلوبال ايكال ليكار سور كونتيتي بلس ليكار سور بري، ou bien le troisième, les 3 sous-écarts, يعني غيكون عندنا l'écart global égale l'écart sur quantité plus l'écart sur prix plus l'écart sur écart. Donc وبالتالي يعني خصها تخرج عندنا توجور يعني هذاك لو ميم ريزولتا، دونك خرجت لنا كلهم فيهم 240 بالنسبه للريزولتا، وبالتالي نكونوا اننا سالينا ليكزارسيس ديالنا ليكار سور يعني لي شارج ديريكت. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه هاد لا ميثود دو كالكول. وبالنسبه في لا فيديو بروشين ان شاء الله on va voir un exercice sur l'écart sur bien sûr l'écart sur charge indirecte. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.